السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي ان شاء الله غادي نكمل فيه الكور ديال الميكرو ايكونومي بيان سور ديال اس 2 لا تيوري دو برودكتور وهذه ليبيزود رقم 2. اخر حاجه شفناها في الفيديو رقم 1 في ليبيزود نيميرو 1 قلنا بلي لا برودكسيون فيه جوج ديال لي تيرم في كاين عندنا اون برودكسيون ا كور تيرم وكاين عندنا une production à long terme. Donc, خصنا بعدا ندرسو la production à court terme عاد نشوفو la production à long terme. Donc باش غنعرفو la différence بينهم بجوج la production à court terme كيكون عندنا une variable اللي هو constante اللي هو le capital. علاش كيكون constante في هاد la période هادي؟ لأن مثلا عندي واحد البولونجيري باغ اكزومبل واحد البولونجيري كيبيع الخبز وجاه باغ اكزومبل اون كوموند اللي هو باغ اكزومبل زايد على داكشي اللي كيدير. باغ اكزومبل كتجيه دوموند عليه 1000 خبزه في النهار وعارف بلي ديك لا كوموند ديالو ما غاديش يفوت ديك لا كوموند زايد ما غاديش يفوت السيمانه. دونك ما غاديش يمشي يشري اون نوفيل ماشين باش انه يبدا يخدم باسكو فيها اش غيدير غيزيد غير العدد ديال الخدامه. دونك بالنسبه لي هنايا ا كور تيرم le capital est fixe. شكون اللي كيتغير غير لو travail اللي هو nombre ديال les travailleurs ou bien nombre ديال les heures de travail. donc هذا هو la production à court terme. كيكون عندنا لو كابيتال فيكس داكشي اللي درنا ليه كبار و لابور لو travail ولا nombre ديال les heures de travail ولا nombre ديال les salariés كيكون variable. donc كتكون la quantité produite ولا داكشي اللي كنصنعو كيكون مرتبط بعدد ديال الساعات ديال العمل او عدد ديال العمال اللي عندنا. داكوغ دونك مادام اننا كنهضروا على لا برودكسيون خصنا نعرفوا بليزيور نوسيون على لا برودكسيون. عندنا 3 تيب دو برودكسيون اللي خصنا نعرفوا. كاينه النوع الاول هو لا برودكسيون توتال، هو داكشي اللي كنصنعو كامل. لا برودكسيون توتال اشنو كدير؟ retrace l'évolution de la quantité totale produite. يعني هذه كي en fonction de bien sûr L في هذه الحالة à court terme. كولون هي la production totale. ملي كنهضر على la production هي شحال من unité درت ليها la production. هذا هو la production totale. كاينه النوع الثاني ديال لي برودكسيون اللي هو la production moyenne. la production moyenne en moyenne كل باغ اكزومبل ساعه ديال العمل شحال كتعطينا. هذا هي لا برودكسيون موين باش غير تفهموها بين فاصون اللي هي سامبل. اون موين يعني شحال المعدل ديال لي زونيتي اللي كندير لهم لا برودكسيون في كل ساعه. هذا هو لا برودكسيون موين ديكري ليفولوسيون دو لا كونتريبيسيون موين دو فاكتور فاريابل اللي هو في هذه الحاله ال ا لا برودكسيون و كنرمزوا ليها. هذا هو الرمز ديالها بي ام وكتكون ام ماجيسكول باش نديروا لها ديفيرونس مع une autre production. P de M كتساوي F de L sur L ou bien la quantité sur L. هي la quantité produite كنقسموها على L. باغ اكزومبل كنقولوا كل باغ اكزومبل عندنا 5 سالاري، عندنا 5 سالاري داكوغ. عندنا باغ اكزومبل غادي نزيد ندير اجوتي باش نشرح لكم مزيان. J'ai une page. عندي 5 salariés. 5 salariés. وعندي في la production كولون كتساوي par exemple 150 unités. إلا بغيت نحسب P grand M هي كولون قلنا هذه هي L sur L اللي هي 150 sur 5 اللي هي 30. اش كنقولوا بأن la contribution moyenne de chaque salarié يعني الاضافه اللي كيعطينا شاك سالاري اون موين هي 30. ماشي بالضروره كل سالاري كيخدم لنا 30 لان كاين واحد راه يخدم 40 واحد راه يخدم 20 واحد راه يخدم 50 واحد راه يخدم 10 ولكن كناخذوا اون موين. غادي نشوفوا دي زيكزامبل بور ميو كومبروند. دونك ليكزامبل الاول سي كولون ايغال 20 et L égale 2. بحال ليكزامبل اللي شفنا لا برودكسيون لا برودكتيفيتي ولا لا برودكسيون موين هي كولون sur L اللي كتساوي لنا 10. Qu'est-ce qu'elle signifie? Cela signifie que chaque heure de travail هنايا L هنايا 2 heures
يعني عدد الساعات ديال العمل. Chaque heure de travail résulte كتعطينا une production moyenne de 10 unités. يعني كل ساعة ديال العمل كتعطينا 10 ديال لي زونيتي برودويت. غادي نشوفوا هذه كتسمى لو كا ديسكريت. ملي يكون عندنا غادي نشوفوا اون كا في الكا ديال une fonction si coulomb égale f de l égale 3l plus 5. هذه هي لا فونكسيون ديالنا. دونك الا بغينا نحسبوا لا برودكتيفيتي موين. اشنا هي لا برودكتيفيتي موين؟ هي ولا لا برودكسيون موين coulomb sur l اللي كتساوي 3l plus 5 sur l. اللي غتعطينا 3l sur l plus 5 sur l. bien sûr غادي نسامبليفي l مع l غتعطينا 3 plus 5 sur l. Donc, si l égale à 2, donc شحال غادينا P de M؟ غادي نكمل P de M égale 3 plus 5 sur 2. هاد l غنعوضها ب 2 إلا غادينا 5,5 لأن هادي 5 على 2 هي 2.5 زدت عليها 3 غتعطيني 5,5. Donc qu'est-ce que je peux dire? Donc اشنو ممكن نقولوا بان chaque heure de travail contribue ou bien résulte combien? 5,5 unités, bien sûr en moyenne unités produites. يعني كل ساعة ديال الخدمة كتعطينا 5.5 unités produites. Donc هذه هي la productivité ou bien la production moyenne. كاين عندنا une autre production ou bien une autre productivité اللي هي marginale. اشنا هي شفتوا لا كونسوماسيون l'utilité marginale في la première partie ديال microéconomie S1. la production marginale اشنا هي la variation de la production. هي كيفاش كتزاد la production totale يعني la production كامله كيفاش كتزاد ملي كتزاد لينا le facteur de travail بواحد l'unité. donc باش نشرح مزيان نعاود ندير اكزامبل. عاد نشوف لي اكزامبل. باغ اكزامبل عندي كيو الاولانيه باغ اكزامبل عندي 40 سي ال ايغال 2. الا كان عندي 2 زور دو طرافاي ال 1 درنا ال 1 كيو 1 كتساوي 40 سي ال ايغال 3. الا زدت ال 2 الا زدت شحال هنا زدت من ساعه زدت ساعه وحده اون يونيتي. دونك حصلت على Q2 كتساوي باغ اكزومبل 50. هاد لونيتي اللي زدت انايا شحال باش زادت ليا لا كونتيتي؟ زادت ليا لا كونتيتي ب 10. هاد 10 هي لا برودكتيفيتي مارجينال. يعني ملي كنزيد ال ديالي اللي هو لو فاكتور فاريابل ديالي ملي كنزيدو بإن سول يونيتي شحال باش كتزاد la production totale. La variation هو la productivité marginale. Donc غادي ناخذ des exemples. Par exemple, donc بعدا كيفاش نحسبوها؟ pardon. بعدا كيفاش نحسب la productivité marginale هي la variation de delta Q sur delta L في le cas discret. يعني تغير هذه هي par exemple Q2 moins Q1 sur L2 moins L1. هي دلتا Q هي لا فارياسيون هي Q2 moins Q1. دلتا L هي L2 moins L1. ولا في لو كا كونتيني كتكون عندنا d de f de L par rapport à L. dérivé partiel de la fonction f اللي هي la fonction de production par rapport à L. exemple غادي نشوفوا الكا الاول هذا لو كا ديسكري. هذا لو كا ديسكري. داكور كا ديسكري. هذا كا ديسكري. عندنا L1 égale à 1 L2 égale 2, K2 égale 45, ou Q2 pardon, égale 45, et Q1 égale 42. Donc PM شحال غتساوي؟ PM هي في لو كا ديسكري دلتا كولون sur دلتا L اللي هي Q2 45 45 moins Q1 42 sur 2 moins 1 لا تعطيني 3 sur 1 اللي هي 3. دونك اشنو كنقول هنايا في l'interprétation. Donc l'augmentation de facteur de travail par une seule unité résulte ou bien donne
l'augmentation de la quantité du travail, la quantité produite de 3 unités. يعني ملي كنزيد من L1 ل L2 بune seule unité راه la quantité produite كتزاد 3 unités. غادي نشوف الحالة الثانية هي كيلون كتساوي F de L كتساوي 3L plus 5. Donc كما قلنا la productivité marginale M ديالها كيكون minuscule ou bien la production marginale هي D de F de L par rapport à L. Donc dérivé ديال هادي ديال 5 par rapport à L صفر لأنها constante كتبقى لي 3L donc هي 3. Donc cela veut dire que si on augmente le facteur de travail L d'une seule unité ou bien d'une unité supplémentaire, la production totale va augmenter de 3 unités. Donc في انتظار ان شاء الله الفيديوهات الجايين بارطاجيو لو ماكسيموم بوسيبل هاد لا فيديو ديروا ابوني لا شين يوتيوب ايكو كلاس و لا باج فيسبوك ايكو كلاس.